السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدي الكرام، مرحبا بكم مرة ثانية وفي فيديو جديد بخصوص صفحة 170 بالنسبة لميزابرونتيساج السنة الثالثة ابتدائي. إذا غادي نبداو على بركة الله. إذا عندنا جولي. إذا لوبجيكتيف ديال هاد الصفحة هذه هو ليغ ان تكست ديسكريبتيف. إذا ليغ ان تكست ديسكريبتيف. إذا العنوان ديال النص هو مون فواياج الداخلة. مون فواياج الداخلة هو سفري للداخلة. الداخلة بطبيعة الحال هي واحد المدينة معروفة في جنوب المغرب. إذا يعني النص كيتكلم على هذا السفر ديال واحد الطفل ولا واحد الطفلة لمدينة الداخلة. إذا الآن غادي نبداو قراءة النص، القراءة الأولية للنص. إذا تبعوا معايا. L'été dernier, mes parents ont organisé un voyage à Dakhla. Nous avons pris l'avion et séjourné dans un très bel hôtel. La chambre était grande et décorée de façon moderne. Du balcon, on voyait la grande piscine, les jolis jardins et les hauts palmiers. Papa a loué un 4x4 pour visiter le village d'Imlili, pour voir les bassins peuplés de petits poissons et passer des moments à la jolie plage de Porto Rico. Le temps était ensoleillé, l'eau claire et le sable blanc. J'ai bien aimé ce voyage et pris de magnifiques photos. إذا هذه قراءة أولى. الآن قراءة مع الشرح. مون فواياج الداخلة، سفري لمدينة الداخلة. l'été dernier، الصيف الماضي. mes parents يعني عائلتي ont organisé نظموا un voyage سفرا الداخلة. عائلتي نظمت واحد السفر لمدينة الداخلة. إذا قلنا في الصيف الماضي عائلتي نظموا واحد السفر لمدينة الداخلة. Nous avons pris إذا أخذنا l'avion طائرة et séjourné dans un très bel hôtel. أخذنا طائرة وأقمنا dans un très bel hôtel يعني في واحد الفندق جميل جدا. علاش هما خداو الطائرة؟ حيت دابا الناس اللي كيكونوا جايين من الشمال نحو الجنوب من الأفضل أنهم ياخذوا الطائرة، لأن الطائرة كتستغل الوقت فيها، وفي نفس الوقت حيت المسافه بعيده جدا، داكشي علاش الافضل ياخذوا الطائره. لا شامبر اذا الغرفه ايتي غراند كانت كبيره، اي ديكوري ومزينه دو فاسون مودرن بكيفيه عصريه. اذا كانت هذيك الشامبر اللي كيهضر عليها كبيره ومزينه بواحد الطريقه عصريه. دو بالكون يعني في البالكون شنو كاين؟ on voyait la grande piscine يعني اش كنشوفوا من الشرفه؟ كنشوفوا مسبح كبير. لي جولي جاردان وايضا حدائق جميله. اي لي هو بالميي وعاليه. اذا هو بالميي يعني دوك النخلات الكبار. بابا لوي ابي كترا يعني كرا ان 4x4 يعني كرا واحد هذيك اللي تنقول لهم سيارات رباعيه الدفع 4x4 pour visiter le village d'Imlili. إذا كرا 4x4 باش يزوروا قرية إمليلي. pour voir les bassins باش يشوفوا pour voir les bassins باش يشوفوا الأحواض peuplés de petits poissons اللي كتكون فيهم واحد الأسماك اللي هي نادرة. et passer des moments à la jolie ويقضيو لحظات جميلة على جولي بلاج دو بورتوريكو باش يقضيو لحظات جميلة في الشاطئ الجميل ديال بورتوريكو. واحد البحر اللي كيتسمى بورتوريكو معروف في مدينة الداخلة. لو طون ايتي انسوليلي قالك الجو كان مشمسا. الجو كان مشمسا. لو كلير والماء صافي. et le sable blanc والرمال بيضاء. J'ai bien aimé ce voyage. قالك أحببت كثيرا هذا السفر. et pris de magnifiques photos وأخذت صورا رائعة. إذا هذا الشرح ديال
هاد النص الآن غنحاول أنني نقرأ كلمة بكلمة. Mon voyage à Dakhla. L'été dernier, mes parents ont organisé un voyage à Dakhla. Nous avons pris l'avion et séjourné dans un très bel hôtel. La chambre était grande et décorée de façon moderne. Du balcon, on voyait la grande piscine, les jolis jardins et les hauts palmiers. Papa a loué un 4x4, كنقولوا 4x4 يعني 4x4 pour visiter le village d'Imlili, pour voir les bassins peuplés de petits poissons et passer des moments à la jolie plage de Porto Rico. Le temps était ensoleillé, l'eau claire et le sable blanc. J'ai bien aimé ce voyage et pris de magnifiques photos. الآن غادي نمرو جو ريفيز دي سون. إذا لاحظوا معايا هنا السؤال اش كيقول. هنا ما كاينينش عندنا اننا نقراو كلمات، ولكن حنا غنقلبوا على كلمات اللي خص يكون فيهم واحد المقاطع. إذا complète à chaque fois avec des mots contenant le même son. إذا هنا عندنا كيعطيونا هنا مقطع وكيعطيونا مثال الكلمه وغيقولوا نديروا جوج كلمات من هاد المقاطع. إذا بحال مثلا هنا يون كوم افيون طائره، بل كوم plage, pois comme poisson, gr comme grande. اذا هادو امثله. اذا حنا غنعطيو امثله من عندنا هنا بحال مثلا يون. اذا غادي نقولوا مثلا كاميون هي الشاحنه كاميون. مثلا انفيتاسيون دعوه انفيتاسيون إذا ها هي يون انفيتاسيون. مثلا بل نقولوا بلاص مكان، مثلا بلاص. بلاكار مثلا بلاكار كاملين كنعرفوا شنو هو بلاكار. اذا عندنا هنا بوا مثلا بوا هو الوزن بوا. مثلا بوافغ هو لي بزار بوافغ. اذا هادو امثله البوا. هنا غير مثلا غرامبي مثلا تسلق غرامبي. مثلا غرينويل مثلا غرينويل هي ضفدعه غرينويل. اذا هذا فيما يخص ريفيز لسون. اذا غندوزو جولي اي جو كومبرون. اذا جولي جو كومبرون السؤال الثاني كيقول غولي ليماج او مو كي لوي كوريسبون. اذا عندنا هنايا مجموعه من الكلمات. اذا غنشوفوا الصوره اللي مرافقه ليها اللي هي كتحدد لنا نوع من هاد الكلمات. اذا لا بلاج دو بورتوريكو، لا فيل داخله، لوطيل. اذا لوطيل هو فندق، لا فيل داخله يعني مدينه الداخله، لا بلاج بورتوريكو يعني شاطئ واحد المكان سميتو بورتوريكو. اذا بطبيعه الحال هو شاطئ بورتوريكو باين جدا شاطئ بورتوريكو. غنمروا السؤال رقم 3. اذا لي فراز. اذا نقراو الجمل ا بي سي بوي اكري فري او فون، نكتبوا صحيح او خطا. اذا مي بارون اون اورغانيزي اون فيت. قال لك والديا
والعائلة نظمت واحد الحفل. والصحيح ولا خطأ؟ بطبيعة الحال إذا هذا خطأ، فو. فو. Nous avons séjourné à l'hôtel. إذا قال لك حنايا بتنا في واحد لوطيل. إذا فغي هما فعلا أقاموا في واحد لوطيل، ما قاموش ما مشوش عند العائلة ديالهم ولا، إذا بقاو في لوطيل. لو طون ايتي نياجو اي فخوا. قال لك الوقت كان بارد ويعني ممطر الى اخره. لا بالعكس ما كانش ممطر، كان اونسولي يعني كان مشمس. اذا هذه فو. Deuxième jeu, j'écris. Écris une phrase pour répondre à la question. إذا قال لك هنايا غتكتب écris une phrase، يعني غتكتب واحد الجملة باش تجاوب على هاد لا كيستيون هذا. et toi du texte، ضروري ما تستعن بالنص. إذا قال لك pourquoi le papa a-t-il loué un 4x4؟ قال لك علاش الأب كرا واحد ال 4x4، علاش؟ إذا pour visiter le village d'Emlili. إذا pour visiter باش يزور، pour visiter le village d'Emlili. كنعتذر على الخط، نكتبها شويه. d'Emlili. إذا cinquièmement complète la phrase avec les mots du texte. إذا غنكملوا هذه الجملة هذه بالكلمات من النص. لو طون ايتي، كيفاش كان لو طون؟ إذا كان انسولايي، إذا كان مشمس، انسولايي. لو كيفاش كان الماء؟ كان كلير يعني صافي، كلير. اي لو سابل كان بلون، كان بيض، يعني الرمال كانت بيضاء. اذا الى هنا كينتهي الفيديو ديالنا ديال الصفحه 170. مشاهدي الكرام كنشكركم على حسن تتبعكم. الى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.